الكيك ده انا مستعده ان انا اعمله كل يوم، بجد من احلى الكيكات اللي ممكن نعملها في الاجواء دي. انا بالنسبه لي بقدمه زي قطع الجاتوه كده، اقتصادي سهل وسريع قوي، ما بياخدش اي وقت. واكيد اللي بيعشق السينابون اكيد هيحبها، واللي ما بيحبش القرفه بجد هيحبها. هشاشه وخفه الكيك يا جماعه خياليه. اول حاجه هنحتاج 3 بيضات يكونوا كبار، يفضل يكون كده، وكوبايه من السكر ومعلقه كبيره من الفانيلا، وهنخفقهم مع بعض سواء بالمضرب الكهربائي او هنستخدم الخلاط العادي، الاتنين ينفعوا. اول ما قوام البيض ولونه يبدا يتغير زي كده، بنحط كوبايه الا ربع من الزيت وبننزلها تدريجيا. بعد كده نزود عليهم كوبايه من الحليب، وهنحط كل المكونات السائله مع بعض ونخفقها. بعد كده هنجيب المواد الجافه، كوبايتين ونص من الدقيق. انا استخدمت الدقيق متعدد الاغراض، واهم حاجه ننخله زي كده زي ما بعمل في كل الكيكات. وبعد كده هنزود معلقتين 2 من البيكنج باودر، تكون المعلقه ممسوحه مش مليانه قوي. الوصفه دي انا ضفت ليها ربع معلقه صغيره من بيكربونات الصوديوم او البيكنج صودا. وما ننساش اهم حاجه رشه الملح. هنعمل دلوقتي ميكس الشوكولاته اللي هيكون فيه قرفه ومعلقه كبيره من الكاكاو الخام. انا استخدمت الميكس ده علشان اخليها زي نكهه السينابون كده. ضفت معلقه واحده بس من القرفه، وهنا على حسب الذوق ممكن نحط معلقتين. بس اهم حاجه لما نيجي نقلب القوام ما بيكونش متماسك قوي، هنرجع نظبط القوام تاني بشويه من الميه او الحليب لحد ما نوصل للقوام المظبوط. هنستخدم قالب بايركس او الومنيوم، انا هكتب لكم المقاسات بالظبط، لكن اهم حاجه ندهنه بماده دهنيه كويس. انا حطيت اول طبقه اللي هي الفانيلا، والطبقه الثانيه اللي هي طبقه الشوكولاته مع القرفه، وانا فردتها بشكل مظبوط، واخر طبقه حطيتها الفانيلا. يبقى احنا كده قسمنا الخليط على 3 طبقات. دخلتها فرن يكون سخن قبلها على حراره 180 لمده 30 او 35 دقيقه زي الكيك العادي، ولكن اهم حاجه نفتح الفرن بعد 30 دقيقه علشان نشوفها استوت ولا لا. الفروستنج او التوبنج اللي احنا هنحطه على وش الكيك، فاكرين السينابون اللي انا عملته معاكم؟ هو ده نفس الصوص بالظبط. كان عندي شويه في الفريزر، فقلت اما اطلعهم واعمل بيهم الكيكه دي. انا خففته بشويه من الحليب علشان اوصل للقوام ده. الصوص ده يا جماعه كان طعمه رهيب بجد على الكيك. علشان نعمل خطوط الشوكولاته اللي فوق دي محتاجين 50 جرام من الشوكولاته او قطعه صغيره. بنساح الشوكولاته على بخار الميه، وبعد كده بنزود شويه حليب شويه بشويه لحد ما نوصل لقوام الصوص ده، وبنزينها بالطريقه دي وبنقدمها. لازم تجربوها، وبالهنا والشفا.